السلام عليكم ومرحبا بكم خوتي وخواتاتي الطلبه ديال لوجيستيك اي ترونسبور انترناسيونال. مرحبا بكم في التتمه ديال الدرس ديال لي زينكوتيرم بالدارجه اللي موجه خصيصا للطلبه المغاربه. دونك ندخلوا لو فيف ديال لو سوجي. لي زينكوتيرم مقسمين لجوج ديال الفئات. الفئه الاولى هي لي زينكوتيرم دو فونت او ديبار. الفئه الثانيه هي لي زينكوتيرم دو فونت ا لاريفي. بيان سور بان في لا فيرسيون قبل 2010 كانوا عندنا ثلاثه ديال الفئات. كان عندنا انكوتيرم واحد اللي هو الضاف اللي كان كيمثل وحده اون كاتيجوري، يعني كان بوحدو كيمثل لنا فئه وحده. اللي بغى يعرف معلومات على الضاف اللي انتريسي فغادي يلقى اللين ديالو في الديسكريبسيون. دونك هاد لي زينكوتيرم دو فونت او ديبار اول فئه فيها ثلاثه ديال لي فامي. فيها لا فامي او ولا فامي اف ولا فامي سي. وهاد الفئات هادو بدورهم مقسمين بزاف ديال لي زينكوتيرم. في لا فامي او عندنا الاكس وركس. لا فامي اف عندنا ثلاثه ديال لي زينكوتيرم، عندنا اف سي ا، عندنا الفوب، عندنا الفاز. وفي لا فامي سي عندنا 4 ديال لي زينكوتيرم، عندنا سي اف ار، سي بي تي، سيف و سيب. ندوزو دابا الفئه الثانيه ديال لي زينكوتيرم كي سون لي زينكوتيرم دو فونت ا لاريفي. عندنا اون فامي وحده اللي هي لا فامي دي، واللي مقسمه لثلاثه ديال لي زينكوتيرم، فيها الداب، فيها الدات وفيها الدي دي بي. بيان سور غادي نشوفوا كل واحد على حده ان شاء الله. دونك اللي بغيتكم تعرفوا هو ان قبل من اكتوبر 2010 فكانوا عندنا 13 ديال لي زينكوتيرم وكانوا عندنا 3 ديال الفئات. الوغ ابري لا ميزا جور في اكتوبر 2010 ولاو عندنا جوج ديال الفئات. شنو اللي تحذف لنا الضاف كله وتعوض بواحد لي زينكوتيرم اخرين اللي حنا غادي نشوفوهم ابري. دونك بسم الله نبداو باول انكوتيرم لا فامي او اللي هو اكس وركس. شنو هو اكس وركس؟ اكس وركس هو départ usine. Ça veut dire quoi ça? Pour faire simple, غادي نعتبر par exemple بانك انت tu es un client, انا الفورنيسور ديالك. tu vas acheter quoi? مثلا باغي تشري ستيلوات مثلا من عندي. دونك في اكس وركس غادي نبروبوزي عليك ستيلو بدرهم واحد. علاش غادي نبروبوزي عليك بدرهم واحد؟ ولا وبيان شنو غادي ندير لك انا في هاد الدرهم واحد؟ غادي ندير لك فيه جوست لو كو ديال لا مارشانديز، يعني الثمن باش انا جي برودوي سلعه، و لومبالاج. اتونسيون لومبالاج بالنسبه لكم شنو هو؟ واش هو البلاستيك اللي درت فيه السيلوات؟ واش هو الكرتونه اللي درت فيها البلاستيك بالسيلوات؟ واش هو الباليت اللي فيها الكرتونات ديال السيلوات بالبلاستيك ديالهم؟ واش هو الكونتينور اللي جبتي ليا مثلا حتى الوزين ديالي معمر بلي باليت ديال السيلوات؟ دونك بور فير سامبل هذاك الشيء على حساب داك الشيء اللي حنايا اتفقنا عليه في الكونطرا. داكوغ؟ دونك ملي كنبيع لك انا باكس وركس، شوفوا هنا هذا الخط الاسود. الخط الاسود هو اللي كتنتهي فيه دوك العمليات اللي كندير. دونك انا شنو كندير لومبالاج. داكوغ؟ صافي بوحدو، ما كندير حتى حاجه اخرى. داكشي اللي مور داك الخط الاسود كله كيتكلف به لو كليون. لو كليون هو اللي كينقل الكونتينور حتى الميناء او لايغوبور، هو اللي كيدير التصريح الجمركي للصادرات، هو اللي كيدير الشارجمون في الترونسبور برينسيبال، كيدير النقل الاساسي، كيدير التفريغ في الميناء ولا في لايغوبور، كيدير كل شيء. دونك في الاكس وركس بكل بساطه بحال دابا كيقول لك الفورنيسور واش بغيتي السلعه ديالك، دونك اجي خذها. سي سامبل و سي كوم سا خاصكم تفهموها. دونك فوالا الجدول هذا فيه شنو اللي كيكون على عاتق الفوندور وشنو اللي كيكون
تحت المسؤوليه ديال لاشتور. دونك كيفما كتشوفوا بان لاشتور عنده واحد لا ليست طويله هو اللي كيديرها alors que le vendeur كيدير غير لومبالاج بوحدو. دابا ندوزو لا فامي اف. غنشوفوا اول انكوتيرم اللي هو اف سي ا. شنو هو اف سي ا؟ اول حاجه en anglais free carrier ou en français franco lieu convenu. شنو كتعني فرانكو؟ شنو كتعني lieu convenu؟ فرانكو كتعني بان tout inclus jusqu'au lieu convenu. شنو هو هذا lieu convenu؟ طبيعه الحال هو ادريس، هو عنوان. شنو يقدر يكون هاد لادريس؟ يقدر يكون لو بور، يقدر يكون لايروبور، يقدر يكون بلاتفورم، يقدر يكون بورسيك، يقدر يكون ماغازان. شكون اللي كيحدد لنا هاد لادريس؟ سي لو كليون، هو اللي كيحدد لادريس. فين بغيتي انا نحط لك لا مارشانديز؟ واش بغيتي نحطها لك في البور ديال كازا، دونك غادي نحطها لك في البور ديال كازا. واش بغيتي نحطها لك في شي بلاتفورم اللي بعيده على كازا على البور ب 50 كيلومتر، الوغ غنحطها لك في هذيك لا بلاتفورم. واش بغيتي نحطها لك في ان ماغازان سودوان قريب من البور ديال كازا، دونك غنحطها لك تما. واش بغيتي نحطها لك في زون ميتا، نحطها لك في زون ميتا. داكوغ، سي توجور au pays de départ. Donc انا qu'est-ce que je fais pour le client؟ كندير ليه لا برودكسيون، كندير ليه لومبالاج، كندير ليه لو بري اشمينمون jusqu'au lieu convenu، وكندير ليه الفورماليتي دوانيير الاكسبور اللي هما التصريح الجمركي للصادرات. يعني ان ملي كنحط لك سلعه في داك العنوان او المكان اللي بغيتيه انت، صافي كينتهي الدور ديالي كفورنيسور. داكشي اللي بقى كتكلف به كامل. فوالا فيما كتشوفوا هنايا فيما حطيت الخط الاسود تما هو لو ليو كونفوني. ولكن هنا اتونسيون، بغيتكم تركزوا معايا مزيان لان اللي غادي يجي مهم. شنو هو اف سي ا؟ اف سي ا راه ماشي هو لو كي دو نافير. هذه كيغلطوا فيها بزاف ديال الناس اللي ما كيقدروش يفرقوا ما بين اف سي ا والفاز. لو كي دو نافير هو الرصيف ديال الميناء ولا ديال المرسى. ملي كنقولوا ان ليو كونفونو لو بور، شنو كيعني هادشي؟ كيعني بانني انا غادي نوصل لا مارشانديز للبور بالكاميو ديالي. دونك غادي نقلب على ليكسبلوطون بورتويير اللي معاه الكليون ريزيرفا لو ترونسبور برينسيبال، مثلا هو ميرسك، دونك اولا سيما سي جيم اللي بغيتو. دونك مثلا غادي نقلب انا على ليكسبلوطون بورتويير شي لوكال ميرسك كي اكوستي، مثلا اللي هو ليكسبلوطون ايغريك، غنمشي غادي نقلب عليه، صافي غادي نلقاه. دونك هو اللي غادي يدير الديشارجمون ديال ديك لا مارشانديز ديالي، غادي يديرها. دونك غادي يشارجي لا مارشانديز، غادي يمشي غادي يديها لواحد لا زون دو ستوكاج، غادي تستوكا تما. كنسايلو لا دات اللي غادي يدخل فيها النافير باش تشارجا فوق من النافير. داكوغ، دونك فوالا كيدير الديشارجمون، كيمشي كيستوكي السلعه. ابري السلعه كديستوكا من هذا لو ليو دو ستوكاج. دونك ريغاردي كاينين بزاف ديال لي زوبيراسيون ما بين لو ليو كونفونو و ما بين لو شارجمون دو ترونسبور برينسيبال. دونك هادشي هو اللي يصطلح عليه بلي تي اش سي، يعني terminal handling charges، اللي هما لي فري دو مانوتونسيون ou bien لي فري داكوناج. فوالا. دونك ici في اف سي ا راه هذاك الشيء اللي كيديرو ليكسبلوطون بورتويير كله على حساب من، على حساب المشتري، ماشي على حساب البائع. داكوغ. دونك فوالا هنا الجدول ديالنا كيبين شنو كيدير الفوندور كيحبس في لو ليو كونفونو، كيحبس في لي فورماليتي دوانيير على الاكسبور، و لاشتور كيبدا بلي تي اش سي حتى لو شارجمون ديال
le transport principal. دابا اسيدي الا بغيتي الا قلتي لي بان انا دوك لي تي اش سي ما بغيتش نتكلف بهم انا بغيتك نتي تكلفي بهم داكوغ دونك هنا ما غاديش نبيع لك باف سي ا غادي نبيع لك بالفاز. شنو هو الفاز؟ الفاز هو free alongside ship. بكل بساطه بغيتي tout inclus jusqu'au quai du navire يعني je vais te mettre la marchandise jusqu'au pic يعني le sous-palon du navire. Donc en tant que client tu commences à partir de quoi? كتبدا à partir du chargement de transport principal. Donc le fait ديال انني انا اللي كندير لك لي تي اش سي en plus هذاك هو علاش انا كنبيع لك بالفاز. يعني كنشد السلعه هذاك الشيء اللي كيديروا ليكسبلوطون بورتويير من ستوكاج في لا زون ديال ستوكاج كيدير ستوكي كيدير ديشارجمون من الكاميون ديالي حتى لو كي دو نافير كله كنخلصو انا ماشي نتا هو اللي كتخلصو داكوغ. دونك الا انا كنت بعت لك في الاف سي ا ودرهم 20 في الفاز غادي نبيع لك ب 1.50. علاش؟ شنو كيتزاد؟ كيتزادوا لي تي اش سي لي فراي دو مانوتونسيون بورتوير. دابا الا بغيتي نزيد نشد لك هذيك السلعه اللي حطيتها لك انا حتى لو كي ديال لو نافير حتى لو كي عفوا ديال المرسى ونشدها وندير الشارجمون ديالها فوق من نافير. يعني ماشي انت اللي غتكلف بالشارجمون سور لو ترونسبور برينسيبال انا اللي غنتكلف به. دونك هنا غادي نبيع لك بالفوب. فوالا هذا هو ثالث انكوتار مدنا. كيف ما كتشوفوا هنا فين حطيت داك الخط الاسود حطيته فوق من النافير. يعني ان البائع كيتكلف بكل شيء كيتكلف بالنقل بخي اشمينمون حتى لميناء التصدير كيتكلف بلي فورماليتي دوانيير ا ليكسبور يعني تصريح جمركي للصادرات كيتكلف بلي تي اش سي اللي كيديروا ليكسبلوطون بورتويير كيتكلف بالشارجمون sur le transport principal. D'accord? Donc انا الا بعت لك في الفاز درهم 50 فالفوب غادي نبيع لك بجوج دراهم. علاش؟ شنو اللي كيتزاد هنا؟ كيتزاد الشارجمون sur le transport principal. D'accord? كيبقى ليا نسينيالي بان الفاز والفوب فهما اكسكلوزيفمون ماريتيم يعني كيداروا ديما غير في لي ترانزاكسيون اللي كيكونوا في البحر. alors que X-Works و FCA فهما بوليفالون دونك تقدروا تستعملوهم في الفيروفيير في الترونسبور انترناسيونال روتيي في اللي بغيتو. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا و الى الفيديو الثالث ان شاء الله. Soyez attentifs لحقاش في la famille C c'est où ça va commencer à se compliquer un petit peu ولكن ان شاء الله كل شيء غادي يسهل. ميرسي على المشاهده والى عجبكم الفيديو تابوناو وبارطاجيو لا فيديو وشكرا و بون سواري. ميرسي.